صباح الخير البنات ومرحبا بكم في قناتي. اليوم جيتكم فيديو جديد نتشارك معكم فرحتي بالحاجه اللي شريتها. هذه الحاجه كوزينه. نبداو على بركه الله. هذه الحاجه البنات هي لافيسيل. حبيت نتشارك معكم هذه الفرحه. نتمنىها يا ربي لكل وحده فيكم. هي من لا مارك بيكو كما راكم تشوفوا. هاي ليكو كش دايره من الداخل. شوفوا فيها زوج سليلات، وحده الفوق وحده من تحت. هاي ليكو كش دايره. هذه السله اللي الفوق كما راكم تشوفوا نديروا فيها الكيسان الطوال لهنا، الكيسان القصار ولا الفناجيل في هذه الجهه. نقدروا نديروا فيها لي بول، فيها ثاني وين نحطوا هنايا التباسه. هنايا الفوق نقدروا نحطوا فيها الماس، المعالق الطوال ولا اي حاجه طويله ما دخلناش من تحت نقدروا نحطوها لهنا في هذه. شوفوا كيفاش دايره. هذه السليله اللي لتحت، هذه السليله اللي لتحت فيها هذه اللي نحطوا فيها المعالق الفراشات والماس. هي تجي فيها هذو في زوج الجهات، في زوج فيها هذو. انا نحيت لها الجهه اللي منها باش تساعدني. هاي ليكو نحيت لها الجهه هذه باش تساعدني ندخل فيها الحوايج كي يكونوا شويه كبار، حاجه خشينه ولا عريضه ما تدخليش في هذا. هنا وين ندخل المعالق والفراشات ندخلها هنايا. هاي ليكو كش دايره. وتقدروا مام تنحوها كي تكونوا ما تسحقوهاش، تسحقوا تغسلوا غير حوايج كبار تنحوها. هاي ليكو كي تحبوا ثاني تغسلوا طناجر تقدروا تنحوها، تحطوا لهنا طنجره ولا كيما حبيتوا. لهنا نحطوا فيها نستفوا فيها التباسه تاعنا لهنا كامل. شوفوا كش دايره. هاي ليكو هذا الفيلتر تاعها، هذا الفيلتر. وهنا وين نحطوا الملح تاعها كما راكم تشوفوا تحل هذه ونحطوا فيها الملح. نعاود نوريها لكم من برا ونهضر لكم شويه على السيستم اللي فيها. شوفوا منا هذه، هذا هو الريغلاج تاعها من نريقلوها فيها لهنا. كي نغسلوا لهنا ب50 ايكونومي هذه فيها 50 درجه، فيها لهنا هذه 70 درجه، وهذه اسمها الحراره القصوى تاعها هي 70. هذه نستخدموها كي نحبوا نغسلوا طناجر طباسه يكونوا مسخين بزاف. هنايا كي يكونوا عندنا هذه 60 65 درجه، هذه كي يكون عندنا غير طباسه وكيسان ويكونوا ثاني فيهم ليدام ولا حاجه لاصقه. هنا هذه نغسلوا بها، هي كويك كلين. هذه كويك كلين. هاي تبان لكم هذه كويك كلين نغسلوا بها. هي تشوفوا فيها الدرجه تاعها عاليه، نغسلوا بها الحوايج كي يكونوا نقايه بصح تغسلهم في مده قصيره. هنايا نص ساعه تكمل. وهذه الرابيد هذه كي تكون حاجه غير حاجه خفيفه تغسل ثاني هذيك نص ساعه. تكون حاجه خفيفه ما في نقيه، يعني حبيتوا غير تلمعوها ولا تعاودوا لها غسله خفيفه ولا باش غير تولي تبري ولا تنحيوا لها الغبره تغسلوها في هذه تكون رابيد. ومام الحراره تاعها ماشي عاليه بزاف. كما راكم تشوفوا هنايا هذا تاع الملح كي يكون الملح ناقص كما وريت لكم لتحت تشعل لكم هذا الضوء الاحمر. هنايا كي تكون عندكم دومي لافاج معناتها الماشينه ماشي معمره غير نص برك ولا حوايج قلال نستخدموا هذه. هنايا هذه منا نشعلوها، منا تشعل ومنا تعاود دير. اذا حبيتوا طانيوليو الغسله مثلا بديتوها تغسل ومن بعد حبيتوا تزيدوا حاجه ولا تنقصوا حاجه ولا سمعتوا كاش تقربيع ولا ما سقمتوش حوايج، سمحوا لي ما سقمتوش الطباسه تاعكم ولا معينكم الداخل، راح تلظوا على هذه وتبقاو لاضين عليها 3 سكوند هكذاك راح تحبس وحدها. راكم تشوفوا هنايا كي تنوضوها راح تشعل هذا البوطون هذه بالفيغ. هنايا هذه تشعل بالفيغ كي تكون بدات تنقي تغسل في المواعين راح تشعل هذه. من بعد كي تكمل تبدا تشيحهم راح تشعل هذه وتطفى هذه، بتشعل هذه بالفيغ وهذه تطفى. ومن بعد كي تكمل كاع تشعل هذه بالاحمر وهذو كاع يطفاو، تبقى غير هذه الاون باللي الماشينه تاعكم راهي شاعله وهذه تولي حمراء. هنا معناتها باللي الماشينه كملت تقدروا ديبرونشيوها. ونصيحه البنات
انا جربتها قبل ما نهضر لكم عليها. كي تحبوا كي تشعل هذه حمراء وتحبوا تنحوا حوايجكم، تنحوا الحوايج من لافيسيل، قبل ما تفتحوها ديبرونشيوها، خاطر هذا السيستم هذا تاع بيكو تاع البريز ما فيش داك اللي يسحب الكورون. كي تكون مازالت فيها الداخل لوميديتي مازالت ما نشفتش مليح، راح تقيسكم يعني يكون فيها شويه، تحسوا شويه كاين تريسيتي فيها، ماشي حاجه كبيره، بصح من الافضل انكم ديبرونشيوها قبل ما تنحوا الحوايج منها. راح نهضر لكم دوكا على لي برودوي اللي نستخدمهم باش نغسل بها. اول حاجه هو الملح كما قلت لكم، هاوليكو اول حاجه هو الملح تاع هذا الملح سبيسيال. نهار كي تشريوها يجي معها كاتالوج، هاوليكو يجي معها كاتالوج، هذا فيه كل حاجه خاصه بها، كيفاه تمشى، كيفاه كل شيء، كل ما يخصها، لي سيستم تاعها، كيفاه تبداو تخدموا بها، الحاجه لازم ديروها واللي مش لازم ديروها لها. هاوليكو كل شيء كاين لهنا، غير تقراوه تفهموا كاع كيفاه تقدروا تخدموا بها وكيفاه تستخدموها. كيما راكم تشوفوا فيها كلش، غير تاخذوا وقتكم تقراوها مليح، مش راح تصيبوها صعيبه بتاتا، سهله. هذا اللمبوط هذا تاعها يجي باش نقدروا نديروا به الملح، دوك نوري لكم كيفاش. ايوا كيما قلت لكم هذا الملح تاعها، هذا الملح سبيسيال تاعها، راكم تشوفوا في البري يدير 75,000، فيه 2 كيلو، هي تهز تقريب كيلو. وتحطوه غير كي تشعل لكم الملح تحطوه في الاول كي نشريوها نحطو كيلو كامل معناتها حتى تعمر، هي تقريب تدي كيلو باش تعمر. ومن بعد كي يخلص الملح تشعلنا الضوء الاحمر، نوليو نزيدو الملح كل وين يشعل الضوء نزيدو الملح، وما نستخدموهش ديما، كل 6 شهور ولا مره. البرودوي الزاوج اللي نستخدموه هو هذا، هاوليكو هذا الليكيد هذا دو غانساج، حتى هو لما نفس لا مارك هذه فينيش، وهي هذه لا مارك المخيره. ميم كي تشرو لا ماشين تاعكم تصيبوا باللي منصوحه، راكم تشوفوا هنا ينصحوكم باللي تستخدموا فينيش. ما ننساش نقول لكم البنات باللي هذه لا مارك بيكو هذه هي مارك تركيه هايله ما شاء الله. قبل ما نشريها شكروها لي ونصحوني بها. كما قلت لكم تصيبوا باللي من الافضل انكم تستخدموا فينيش مع بيكو، خاطر هي اللي تساعدكم تخرج لكم الحوايج شبان يبريو نقايه، ما يبقاش مضببين ولا. كما قلت لكم هذا شوفوا البري تاعو، هذا يدير 80,000. هذا الليكيد هذا دو غانساج، ميم هو عنده البلاصه وين نديروه لهنا كما راكم تشوفوا، تفتح منها هكا ونلوحو هنايا حتى نشوفوا هذه ولات نوار. انني عمرتها بصح معليش نزيد نعاود معكم. شوفوا كيفاه تبداو تلوحوا حتى تتعمر كاع، معليش الا دفق لكم برا شويه ما كاش مشكل، راهي معمره، انا ديجا عمرتها من قبل كما راكم تشوفوا. وتغلقوا هكذا باش تحصلوا البنات على نتيجه مليحه وتخرجوا الماء تاعكم يبريو. من الافضل ديروها في 5. هاي ليكو كاش تشوفوا هي فيها هنايا كيفاه فيها من 1 حتى ل6 كما راكم تشوفوا. من الافضل نتوما ديروها في 5 تضمنوا بلي المواعين تاعكم يخرجوا ديما يبريو، ما فيهم ضباب ما فيهم والو، تنحى منهم كاع الوسخ. كما قلت لكم هذا الليكيد ثاني مهم، هذا باش يخرجوا المواعين تاعكم نقايه. واخر حاجه حبيت نهضر عليها على لي برودوي، هي هذا ثاني فينيش هذا تاع لي طابلات هذو اللي نديروهم. هاد لي طابلات يجوا هنايا نديرهم لهنا ونغلقوا، هذه هي كي تبدا تخدم راح تنفتح وحدها وتنزل هاد الطابلات هذه باش تبدا تغسل. نفتح لكم تشوفوها، هاد يتبع هاد لي طابلات هذو يتبعوا فيهم دي موديل، كاين اللي يجي ليكيد، كاين ليكيد هكذا في الساشي وهي ليكيد، وكاين اللي يجوا كيما هكذا، هاكم تشوفوا تجي كيما هكذا داخل. هذه لازم نفتحوها ونجبدوا هذيك الطابلات اللي داخل ونحطوها. وكاين اللي تجي هكا مغلفه مانيش عارفه تبان لكم ولا هاي شغل مقلاصيه بواحد السلوفان، هذه نحطوها كيما راها، هذه ما نفتحوهاش، نحطوها كيما راها هنايا نغلقوا هكذا. من بعد غير تمشي الماشينه تاعنا هي راح تنزل وحدها.
انا دوك ما عنديش حوايج باش نغسل، غير راني نوري لكم. هذو البنات لي برودوي هذا شويه رخيص على هذا قادر يوصل حتى ل 350 البواطه، فيها 50 وحده، فيها كاين اللي فيها 60 65. هذا يدير 180 170 كل مره. كيفاش انا نشري البواطه اللي فيها 45 ولا اللي فيها 35 باش تشد لي نغسل نهار بعد نهار ولا كل نهار، تشد لي تقريبا الشهر، قادره تفوت حتى الشهر. هكذا البنات. درك ندير معكم نوري لكم كيفاش نديروا الملح. بسم الله. انا كنت درت لها من قبل بس معليش نزيد نوري لكم باش هكذا تفهموا معايا كاع. نفتحوا هذه هكذا، راكم تشوفوا قبل ما تديروا الملح تعمروها بالماء، قبل ما تبداو بها الماشينه، قبل ما تبداو تخدموا بها كاع تعمروها بالماء، تصبوا فيها الماء حتى تعمر كاع، ومن بعد ديروا هذا اللمبوط هكذا. ومن بعد تبداو تفرغوا الملح تاعكم هكذا. فرغوا حتى تتعمر كاع. كي تشوفوها تعمرت البنات، هاي ليكو كي تشوفوا، مانيش عارفه لا تشوفوا فيها، هاو ليكو الملح يبان، هاو ليكو يبان تعمرت. كي تتعمر كيما هكا تعاودوا تغلقوها وتاكدوا باللي راهي مغلوقه مليح. هاك تفيريفيو باللي راهي مغلوقه مليح، تاكدوا باللي راهي مغلوقه مليح. هكذا البنات لا ماشين تاعنا تكون واجده باش نبداو بها. نسيت نقول لكم باللي فيها زوج مروحات، فيها هذه وفيها هذه اللي تجي هنايا، هاي ليكو فيها زوج مروحات. هذه المروحات مهمين، هذو هما اللي يخرجوا الماء باش لا ماشين تاعكم تغسل. لازم ديما كي تحطوا الصوالح تحطوا المواعين لهنا في هذا السليلات في زوج، لازم تتاكدوا باللي ما كاش حاجه ديرونجي هذه المروحه باش تحرك. قبل ما تبدا لا ماشين ديروا دوره هكذا المروحه تاعكم، الا ما توشي حتى حاجه راه هي كي مليحه. مام هذه اللي لتحت ديروا لها هكا دوره باش تفيريفو تتاكدوا باللي ما كاش حاجه راهي تكوانسي في المروحه تاعكم، باش لا ماشين تاعكم تبقى صحيحه وتستحفظوا بها وتغسلكم مليح وتصيبوا عليها نتيجه. واش نسيت ثاني؟ نظن هذا كل شيء عليها، هذا كلش حبيت نتقاسم معاكم. قبل ما نكملوا البنات ما ننساش نقول لكم ادعموني واشتركوا الا كنتوا تشوفوا الفيديو تاعي لاول مره، ما تنساوش تدعموني وتشتركوا معايا. نتمنى الفيديو عجبكم ونتمنى استفدتوا معايا. الا عندكم كاش استفسار خليوه لي في لي كومونتير، ونتلاقاو في فيديو جديد البنات. سلام.